هو مو تعثر ثالث، وانما هي صار كل الجماهير الرياضية تعرف نادي الزوراء الموسم الخامس راح نطب السادس، تعثرات رافقت الفريق على مدار هذا الوقت. يعني العام الفريق مركز سادس، بقوا على نفس المدرب وشافوا بالبداية التعثرات وما سووا شيء. الادارة السبب الاول والرئيسي، احنا دائما نقول ادارة. السبب الاول الادارة والكادر التدريبي اللي راح اكيد يتحمل المسؤولية، والدليل يعني خلينا نقول ورط الفريق، يعني وصله الى مرحلة دكه خاوية وبالتالي ترك الفريق وراح. عندكم عتب على الكادر الحالي لو ما عندنا عتب لان استلموا والمفروض ما يستلمون، اما هم ما عليهم مسؤولية يعني بالنتائج لان ما عندهم بدلاء، بس كان المفروض ما يستلمون لان هم يعرفون هاي الادارة عندها يعني عندها نيه بهذا التوقيع اللاعبين ابناء النادي حتى يكونون ورقة محترقه بهذا الوقت. الحل الوحيد للفريق شنو؟ خلاص اليوم بعد ماكو حل. هسه اليوم تجيب على سبيل المثال سيارة تسوقها جديدة، حتى لو جديدة تعطل مرة مرتين ثلاثة، توصل مرحلة وياها ترمم بيها، ترمم توصل مرحلة خلاص تبدلها، خلاص خلي يتركون النادي، شبعه ورواتب من النادي وعقود كافي، ما نريد نطلع عن طورنا، كل شيء حكينا ما بقى كلام نحكيه. نطالب دولة رئيس الوزراء بتشكيل هيئة إدارية مؤقتة لنادي الزوراء وحل الهيئة الإدارية الحالية برئاسة فلاح حسن. كافي، احنا فريق نتفلش، انتهى موسم للنسيان. الفلاح حسن كافي يا فلاح حسن، يا ابو تيسير، يا ورده، يا ورده الورود، صار لك 13 سنة اناشدك، ما عندك ابن عزيز، ام، اب، اخ، ما عندك. احلفك بروح صباح، مو اخوك اسمه صباح اللي توفى. استقيل، استقيل رحمه لامك وابوك. هسه حتى العالم قامت تحكي علينا، تنتقدنا كل ساعة وطالعين بهالقنوات تحجون. فلا حسن استقيل واحفظ تاريخك. انت يا حيدر محمود سوي لك نهضة، انت الوحيد هسه جاي تحكي باسم نادي الزوراء، لاعبين قدامك كلهم. كافي، سوي لك هيئة ادارية وروح دولة رئيس الوزراء. محمد شياع السوداني، محمد شياع السوداني، الكره العراقية بانحدار وصارت ما نريد نحكي حكي ما يليق باسم فلاح حسن. فلاح حسن اسم وتاريخ، فاحفظ تاريخك يا رجل، احفظ تاريخك يا رجل، عيب انت فلاح حسن. يعني حتى الناس مرات تحكي علينا، شنو تحكون على فلاح حسن؟ صار لك 13 سنة يا ابو تيسير، استقيل، مشي عليك الله ومحمد وعلي. اذا ذولا كلهم مو دماغك، والله اذا تحب الزوراء وحريص على الزوراء استقيل. او بالنادي كافي. السلام عليكم. الادارة صار 13 موسم، صار 6 مواسم ما شايف صدارة، صار 6 مواسم. زين انا شو ايش قد انتظر بعد؟ انتظر بعد 15 موسم. فاذا عندهم كرامة من رئيس النادي الاخ اصغر عضو بالادارة يقدمون استقالة لخاطر هذا الجمهور وخاطر شعار الزوراء واللاعبين، عيب عليهم لابسين دري الزوراء. صار 6 مواسم صدارة ماكو، هذا الزوراء عيب والله عيب. اي والله ادارة والكادر التدريبي اللي كان موجود قبل حيدر عبد الامير وهشام محمد، هسه باسل عقبه كابتن فلاح يقيل اثنين من الادارة ويسكت هذا الجمهور. انا شكلهم كافي كافي. اذا عندك كرامة انت وادارتك قدم استقالة، اذا تحب الشعار وتقول احب النادي قدم استقالة واطلع. عوف النادي كافي كافي، هذا بعد ما عندكم شيء تقدمونه للنادي بعد، هاي نهايتكم بعد هاي.